السلام عليكم متابعين الكرام. نعرض لكم اليوم بعض العلامات التي تشير على حدوث التهاب رئوي، وذلك مع تشخيص الأعراض المرضية. معلومات صحية وثقافية. من الأعراض التي تشير على حدوث التهاب رئوي: أولاً، تسارع في ضربات القلب. ثانياً، سعال مصحوب ببلغم أو مخاط قد يحتوي على دم. ثالثاً، صعوبات في التنفس. رابعاً، قشعريرة. خامساً، حمى. سادساً، الشعور بالتعب والإنهاك. سابعاً، آلام في الصدر تشتد عند السعال. ثامناً، الغثيان والقيء. معلومات صحية وثقافية. إذا أعجبتكم تلك المعلومات لا تنسوا الاشتراك في القناة ودعمنا ليصلكم كل جديد.